شايفين المحشي الجميل الحلو ده؟ ازيكم عاملين ايه؟ الاول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اتمنى كل اللي يشوفني يضغط لايك واشتراك للقناه. يا ريت ما تنسوش اللايك بعد اذنكم يا حبايب قلبي، عشان الفيديو يقدر يترفع ويوصل لاكبر عدد، وعشان نقدر نستفيد النهارده من ازاي تخلي المحشي بتاعك ده ريحته كده تبقى قلب اخر الشارع ان شاء الله باذن الله. تكه بسيطه صغنونه معايا كده هتبقى حلوه قوي معايا. طبعا هنجيب حوالي بصلتين كبار قوي زي ما انتم شايفين كده، وبدات ان انا احط عليهم بقى شويه ملح، شويه بهارات من بتاعه المحشي، اي بهارات محشي بقى عايزه تحطي مثلا زي ما انتم شايفين كده معايا كمون وفلفل اسمر وشويه من بهارات المحشي وشويه من الشطه اللي هي الناعمه دي. تمام، حابه تحط شطه مش حابه خلاص ما فيش اي مشاكل، ده بيرجع ليكي برده. طبعا حطينا بقى كميه من الكمون كويسه كده زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بقى هنبتدي بقى البصله دي كده هنحط، نسيبها تتبهر كده زي ما انتم شايفين كده، وابتدي ان انا زي ما انتم شايفين كده اعملها كده جامد كده، افركها كده جامد بالمعلقه. وطبعا انا هسيب المعلقه وهعملها بايدي. تمام كده، هفركها جامد جدا لحد ما تطلع الميه اللي فيها. عندي بقى بصلتين تانيين كده بيكونوا حجمهم متوسط، واحطهم بقى في شويه زيت كده غزير ما شاء الله، يعني شويه زيت حلوين كده، مثلا نص كوبايه زيت حلوه كده، ومعاها معلقتين من السمنه البلدي. لو هنشوح البصله زي ما حضراتكم شفتوا كده، مش هنحمرها قوي، وبعدين هنعمل عليها الطماطم بتاعتنا. بعد كده بقى هنجيب حزمه من الشبت وحزمه من الكزبره وحزمه من البقدونس، وزي ما حضراتكم شايفين كده هنبتدي ان احنا نقطعهم قطع صغيره خالص خالص زي ما انتم شايفين كده. انا طبعا بحب اقطع على الرخامه زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده عندي بقى كميه الرز بتاعتي زي ما انتم شايفين ده بقى. الحركه بقى والتركيه دي هي اللي تخلي المحشي بتاعك ريحته تجيب لاخر الشارع. تمسكي بقى الرز بتاعك كده تغلفيه بالبهارات والبصله دي خالص كده زي ما انتم شايفين اهو. تبتدي بقى تبصي تفركي بايدك كده لحد لما تخلي الرز كله يتشرب من البهارات دي بقى بتخلي التركيه دي بتخلي ريحه المحشي بتاعك قلب الدنيا. الناس كلها تبقى عارفه ان في البيت ده محشي. زي ما انتم شايفين كده دلوقتي اهو، بدات ان انا طبعا البهارات والرز نبهر الرز كله كده بالبصله بتاعتنا المرته دي اهو زي ما انتم شايفين كده. بعد كده بقى هنحط بقى ايه الصلصه بتاعتنا. في ناس بتحط الشبت زي ما انتم هتشوفوا معايا دلوقتي كده، بس انا بحب احط الصلصه الاول عشان الصلصه يعني الرز يشرب الصلصه بتاعتي زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بقى ببتدي ان انا يعني احط الكميه. انا كنت عامله طبعا صلصه كتير، بحط الكميه اللي تقضيني. تمام كده اهو زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الصلصه بتاعتي انا وانا يعني بحطها على النار ببقى حاطه فيها كام فص توم كده يكونوا مش دقتهم، يعني يعني كام فص توم كده صحيح. تمام كده اهو زي ما انتم شايفين كده. هناك كان في فص توم ماشي هناك اهو. التوم الصحي ده بقى وانت بتقلبي كده، بتقومي جايبه التومه كده تقومي فركها في ايدك كده، بتبقى بصوا اهي زي ما انا هقول لكم عليها. بصوا اهي بتلاقيها مستويه، بصي اهي كده بقى، بتعمل ريحه جميله جدا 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 في قلب في قلب المحشي بتاعك، بتبقى جميله جدا. بعد كده بنحط كميه الخضره اللي احنا عايزينها او اللي احنا محتاجينها. تمام كده. المحشي طبعا بيحب الخضره كتيره زي ما حضراتكم شايفين كده. انا بدات ان انا اقلب كده بقى. لو احتجت بقى صلصه هحط، لو احتجت مثلا معايا شبت برده او خضره هحط معايا زي ما حضراتكم شايفين كده. هبتدي بقى ان انا اقلب كل ده ببعضه كده. هو طبعا احط بقى كميه من الزيت كده برده، يعني حوالي ربع او نص كوبايه من الزيت. طبعا المحشي كل ما تكتري له الزياده بتاعته بيبقى جميل جدا، كل ما تكتري له الخضره بتاعته بيبقى جميل جدا، كل ما تكتري البصل بيبقى مسكر وحلو قوي. ده بقى طبعا بعد ما احنا يعني بصوا، عشان الناس اللي المحشي بتاعها مش بيستوى معاها كويس، يعني تقول لك ده النص بتاعه مش مستوي، تعملي ايه بقى؟ تغطيه كده زي ما حضراتكم شايفين كده بفرشه من المحشي، او لو ما فيش فرشه من ورق المحشي معاكي كده تعملي له كيس مشمع، كيس بلاستيك مشمع. بعد كده بقى بدات ان انا احط الشوربه بتاعتي. كان عنده الشوربه هون، وبدات ان انا احطها. طبعا الشوربه بتاعتي هحطها هوريكم دلوقتي. بصي لازم يعني تمسكي الحله ترجها جامد كده. بصي يعني الميه بتاعتي تحت اخر صباع، يعني مش مغطيه الصباع الاخير. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.